افتكر كده معايا أول يوم دخلت فيه المكان اللي أنت شغال فيه، وخصوصًا في خلال فترة التدريب، هتلاقيك سمعت كمية مصطلحات رهيبة بتختلف على حسب طبيعة المجال اللي أنت شغال فيه، واللي طبعًا في البداية بيكون صعب إنك تفهمها لأنها لغة جديدة عليك، وعلشان كده في حلقتنا النهارده هنعرف إزاي نختار اللغة المناسبة للتواصل مع العميل اللي بيكلمك من خلال التليفون. مساء الفل على حضراتكم واهلا وسهلا بيكم مره تانية وفيديو جديد وحلقه جديده. كالعاده انا معاكم عمرو رضوان ودي قناتكم قناه رضوانيات. وحلقتنا النهارده هي الحلقه رقم 3 في كورس التعامل مع العملاء من خلال التليفون او التوب تليفون سكيلز. حلقتنا النهارده هنتكلم فيها عن اختيار الطريقه او اللغه المناسبه للتعامل مع المكالمه على حسب طبيعه العميل اللي بيكلمك، والبعد عن المصطلحات الفنيه المتعلقه بمجال وطبيعه المكان اللي انت شغال فيه. وزي ما وضحنا في المقدمة، فأي واحد داخل مجال الكول سنتر جديد وخصوصا في خلال فترة التدريب بيبتدي يتعرف على مجموعة من المصطلحات الفنية الجديدة عليه، زي سي بي اي، راوتر، كونفيجريشن، نتورك، ريسيت وغيرها كتير. والطبيعي في البداية إنه ما بيكونش فاهمها ولا مستوعبها، وبياخد وقت شوية من شهر لشهرين لحد ما يتعود عليها ويفهمها ويكون قادر يتكلم بيها. فتخيل ان ده هو حال العميل واحساسه اللي بيعيشه لما تبتدي تتعامل معاه على اساس انه فاهم كل المصطلحات والمعاني اللي انت بتتعامل بيها في شغلك، وفجأة هتلاقي العميل وقع منك ومش فاهم اي حاجة، لان اللغة اللي انت بتتعامل معاه بيها هي مختلفة عن اللغة اللي اصلا اللي هو بيفهمها. يعني مثلا لو جالك عميل كبير في السن، او زي ما بنقول كده عميل من روايح الزمن الجميل، النوع ده من العملاء مش محتاج لا تعقيد ولا كلكعة للمعلومة اللي انت بتقولها له، ولكن محتاج تبسيط للامور عشان يفهم ويتجاوب معاك. فمثلا لو جيت حضرتك في وسط الكلام كده قلت له كونفيجريشن او ريسيت، فانت هنا تتوقع حاجه من اتنين: اما ان العميل يسالك يعني ايه كونفيجريشن او ريسيت وتبتدي تخش في الموضوع تاني وتشرح تفاصيل او ايه المعنى ده، او ان العميل هيتخطى الكلام اللي انت قلته خالص لان هو مش فاهمه. وبالتالي مع النوع ده من العملاء لازم من بداية المكالمة تختار اللغة اللي هو بيفهمها، مع استخدام كمان مجموعة من الأمثلة البسيطة لتبسيط المعلومة أو المعنى اللي أنت عاوز توصله له. على العكس بقى لو جالك عميل زي ما بنقول كده educated أو فاهم شوية، وكمان هو اللي ابتدى معاك باستخدام بعض المصطلحات الفنية المتعلقة بمجال شغلك، يبقى هنا أنت لازم تغير لغتك معاه للغة اللي هو بيكلمك بيها، وكمان تكمل معاه المكالمة بشكل طبيعي جدا، وتأكد على اللغة اللي انت بتستخدمها هي نفس اللغة اللي بيفهمك بيها وهي نفس طبيعة شغلك. عشان كده يا صديقي لابد من فهم شخصية وطبيعة العميل اللي بيكلمك من بداية المكالمة، عشان تقدر كمان تحدد الطريقة أو اللغة المناسبة اللي انت هتتعامل معاه بيها. وبكده يكون حلقتنا النهاردة خلصت، فلو عجبك الحلقة النهاردة لايك وشير وقول لي رأيك في التعليقات. شكرا ليكم واستنوني في الحلقة اللي جاية. سلام.